أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن حارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي فيفزع عني وقد رأيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل للملك رجلا فيكلمه فأما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيت ينزل عليه وحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفسد عرقا